سنة حلوة وسعيدة أكيد بالمفاجأة اللي فاجأونا فيها انفست بنك. يعني أكيد شعور حلو يعني، وإجوا بصراحة بوقتهم، يعني بكون واحد عنده التزامات وكذا، فمفاجأة حلوة كثير يعني من البنك. بنصح جميع العملاء انهم يفتحوا حسابات في هذا البنك، كون جوائزهم يعني قيمة، وانه 12 شهر يعني الراتب لمدة 12 شهر.